Bonjour les élèves. Dans le vidéo d'aujourd'hui, on va faire la première partie de la leçon proportionnalité, page 233-234. On va commencer. Cours de proportionnalité, page 233. Tableau et coefficient de proportionnalité. جدول ومعامل تناسبية. Définition تعريف. Un tableau est dit de proportionnalité lorsque l'on obtient chaque nombre d'une ligne et multipliant le nombre correspond de l'autre ligne par un même nombre appelé coefficient de proportionnalité. شنو غادي نعرفوا من هاد لا ديفينيسيون؟ في جدول ديال الاعداد متناسبه وبيا تنقولوا بطريقه اخرى او جدول وضعيه تناسبيه. شنو خصنا يكون في عندنا في هذا الجدول ديال الوضعيه التناسبيه؟ اننا تنضربوا عدد من اعداد السطر الاول في هذا الجدول ديالنا. تقريبا ناخذ هذا المثال اللي معطينا، هذا ليكزامبل اللي معطي لينا، ناخذ تقريبا هذا المثال هذا ديال هذا الجدول هذا. فتنشدوا الاعداد ديال السطر الاول بالجدول ديالنا، تنضربوها في عدد موافق لهاد الاعداد ديال السطر الثاني وتنحصلوا على نفس الخارج بالنسبه لجميع هاد الاعداد اللي عندنا. غادي نشوفوا ليكزامبل باش نفهموا اكثر. نشوفوا هاد ليكزامبل. عندنا هاد المثال وعندنا هاد الجدول grandeur A grandeur B. فعندنا هاد الجدول هذا grandeur A 5 12 15 grandeur B 2 4,8 6. غادي نشوفوا. On compare les équations 2 sur 5, 4,8 sur 12 et 6 sur 15. غادي نقارنوا يعني نقارنوا ما بين هاد العمليات ديال 2 على 5 4.8 على 12 و 6 مقسومه على 15. مني غادي نجيو غناخذوا 2 على 5، يعني هذا راه عدد مبسط غنخليوه وغادي نشوفوا هذا 4.8 مقسومه على 12. 4.8 مقسومه على 12 غتعطينا 48 على 120. ديكالينا هاد الفيرغول وزدنا هنايا صفر تساوي. هنا درنا التفكيك ديال 48، يعني هي 12 في 4 و4 هي 2 في 2 وقسمنا على 120. شنو هي 120؟ 120 هي 12 في 10. 12 في 10 و10 هي 5 في 2. هنايا شنو درنا في هذه المرحله؟ اننا غير فككنا وغنقوموا بالاختزال. عندنا 2 غنحيدوها مع 2 و12 غتمشي مع 12. شحال غيبقى لنا؟ 2 على 5. دونك ها هي وصلنا ليها 2 على 5. قمنا بالاختزالات، اختزلنا ب 12 واختزلنا ب 2 وبقات لنا 2 على 5. دونك وصلنا لهاد الاولى اللي كانت عندنا. فغادي نشوفوا الثانيه شنو عندنا. عندنا 6 مقسومه على 15. 6 مقسومه على 15 الا فككنا 6 هي 3 في 2. نفكوا 15 هي 5 في 3. نقوموا بالاختزال 3 على 3 غتبقى لنا، غنحيدوا 3 غنختزلوا بها تبقى لنا 2 على 5. دونك بقات لينا 2 على 5 هنا و2 على 5 هنا و2 على 5. دونك تنقولوا بان هذا جدول متناسب، عندهم نفس العدد ديال نفس معامل ديال التناسب اللي هو 2 على 5. نفس معامل التناسب اللي هو وصلنا ليه اللي هو 2 على 5 اللي هو نيت 0.4. غادي نشوف ندوزو لهاد لابارتي هادي. لي زيكواسيون سون تو ايغو، يعني العمليات كلهم متساويين. هادو اللي درنا ديال الجدول، يعني من شدينا هاد السطر هذا قسمناه على السطر اللي فوقو 2 على 5 4.8 6 على 15 لقيناهم انهم متساويين. دونك سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. غادي نقولوا ان هاد الجدول ديال متناسب، جدول ديال التناسبيه، راه الوضعيه متناسبه. Lorsqu'un tuyau fuit, la quantité d'eau en litres qui s'écoule est proportionnelle à la durée en heures de la fuite. Ce tableau est un tableau de proportionnalité. هذا هو الطابلو اللي تنتكلموا عليه هنايا. عندنا durée en heures, quantité d'eau en litres.
عندنا 10 13 20 26 30 39 40 52. المعامل ديال التناسب هو 1.3. غادي نكمل معكم. Le coefficient de proportionnalité de la première ligne vers le second، يعني المعامل ديال التناسب من بين السطر الاول والسطر الثاني هو 1.3. يعني ملي تنشدو 10 تنضربوها في 1.3 غتعطينا 13. 20 تنشدو 10 تنضربوها في 1.3 غتعطينا 13. 20 في 1.3 تعطينا 26. 30 في 1.3 39 et 40 في 1.3 غتعطينا 52. فهذا هو اللي الشرح اللي كان هنا في هاد لابارتي. غنقولوا لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي دو لا بروميير لين فيغ لا سكوند اي 1.3. هذا هو معامل التناسب. Cela signifie que quand une heure s'écoule 1.3 litre، هذا تعني أن في واحد الساعة تيضيع لنا 1.3 لتر ديال الماء. هادشي اللي كنت شرحت لكم اننا تنقسموا 13 على 10 26 على 20 39 على 30 52 على 40 وتنحصلوا على معامل ديال التناسب. تنقولوه ان هذا الجدول ديالنا راه جدول في وضعيه متناسبه او جدول اعداد متناسبه. غادي نمروا ثانيا بي 2 ريبريزونطاسيون غرافيك، تمثيل المبياني. نشوفوا لا بروبريتي. Si on représente dans un repère une situation de proportionnalité, alors on obtient des points alignés avec l'origine du repère. المعنى من هاد لا بروبريتي اننا عند تمثيل معطيات جدول، ملي تنمثلوا المعطيات ديال الجدول اعداد متناسبه على مبيان بنقط، فإن هذه النقط اللي تنمثلوا على الجدول تتكون مستقيمية مع الأصل ديال هاد المحورين ديال أو ديال المحورين اللي تتقاطعوا لينا. كيف ذلك؟ غادي نشوفوا المبيان ديالنا ونشوفوا ليكزامبل اللي معطي لينا باش نفهموا أكثر. L'exemple 1. Exemple 1. Le périmètre P d'un carré est proportionnel à son côté C puisqu'on A P est égal à 4C. Représente graphiquement le périmètre en fonction du côté. La question numéro 1. On choisit des valeurs pour le côté C. غادي نختاروا القيمة ديال لا كوتي سي. باش غادي نلقاو لا كوتي سي اللي مطروحه في السؤال وتنقلبوا عليها، عندنا هاد القيمه ديال بي تساوي 4 فوا سي. فلا بغينا سي تساوي لنا تتساوي لنا هي بي على 4. يعني فين كنا تنقلبوا على سي فتساوي لنا هي بي مقسومه على 4. غادي نشوفوا التطبيق ديالها في الجدول. السؤال اللي قال لنا on choisit les valeurs pour le côté C، يعني هي قلت لكم سي تساوي لنا بي على 4. و بي عندنا هنايا الاولى عندنا هي 4 على 4 تساوي لنا 1. بالنسبه للثاني بي على 4 يعني بي هي 8 على 4 هي على 4 غتعطينا 2. بي هي عندنا هنا هي 12 مقسومه على 4 غتعطينا 3. وهنايا بي هي 16 مقسومه على 4 غتعطينا 4. هذه هي الطريقه باش نوجدوا سي. On calcule les valeurs correspondant du premier P. باش غادي نوجدوا بي راه تساوي لنا 4 سي يعني بي تساوي لنا 4 سي. تنشدوا 4 تنضربوها في 1 تعطينا 4 و4 في 2 تعطينا 8 و4 في 3 تعطينا 12 و4 في 4 تعطينا 16. يعني بهاد العلاقه ديال
سي تساوي بي على 4 ولا بي تساوي 4 فوا سي، تنتأكدوا بأن هناك في هذا الجدول يعني كاينة تناسبية، تتحقق لنا التناسبية في هذا الجدول. كاينة الطريقة الأخرى اللي هي بسيطة، اللي تيكون عندنا من هنايا 4 مضروبة في 4 تعطينا 16، من هنا لهنا تنضربوا تنوصلوا لهاد النتيجة، ومن هنا لهنا تنعاودوا العكس، وهو تنقسموا 16 مقسوم على 4 تعطينا 4، 12 مقسوم على 4 تعطينا 3، 8 مقسوم على 4 تعطينا 2، و4 مقسومة على 4 تعطينا 1. سواء نمشيو هكا نضربو اولا ندوزو هكا نقسمو، المهم راه تعطينا النتيجة اللي تتحقق لنا فيها التناسبية. غادي نشوفو هاد لو ريبريزونطاسيون غرافيك، هاد التمثيل البياني. التمثيل المبياني اللي عندنا هنايا كيف ما سبقت وقلت لكم في لا بروبريتي شنو تيقول في هاد التمثيل المبياني، يعني هاد الجدول تحول لنا الى تمثيل مبياني. على حتى شنو بان لنا في انه تحول الى نقاط على في المبيان، وهاد النقاط هذه تتكون مستقيميه مع او. هنا فين تتكون لنا او اللي هي تقاطع هاد المحورين. عند تمثيل معطيات الجدول اللي كان عندنا، هذا الجدول هذا عند تمثيله، عند تمثيل معطيات الجدول أعداد متناسبة على المبيان بنقط، فإن هذه النقط تكون مستقيمية. ضروري خص هذا الشرط، وإلا ما غاديش تكون متناسبة، خصها تكون تمر من أصل المعلم، وخصها تكون مستقيمية، غير منحنية ولا بادية من هنا ولا عوجة ولا هكا، فخصها تكون تتمر من المركز وتتكون نقط مستقيمية. هنا فاش نقولوا ان هذا الجدول هذا جدول متناسب، وعندنا كذلك في هذه المعطيات في هذا المبيان تتحقق لنا تناسبية، بشرط انه تيمر من الاصل ديال المعلم وتيكون النقاط ديالو مستقيمية. Propriété. Si une situation est représentée par des points alignés avec l'origine du repère, alors c'est une situation de proportionnalité. هذا هو اللي كنت نشرح لكم فيه عاد دابا، قلت لكم انه جميع النقاط اللي تتكون في واحد المبيان نحولوا هذاك الجدول ديالنا لرسم بياني، فخاص هذاك الجدول ديالنا ملي تنجيو نمثلوه خاصو يحقق لنا واحد المستقيم اللي تيمر لنا من اصل المعلم وتيكون فيه نقاط مستقيميه. جميع هذوك النقاط اللي تيتمثلوا لنا في هذاك على داك المستقيم تيكونوا تتقاطعوا في واحد المحورين ديال اصل المعلم، وتيكون هذاك الشكل على هذا الشكل. يعني هنا تنقولوا كاينه تحقق لنا لا سيتوياسيون دو بروبورسيوناليتي. Exemple 2. Si graphique représente-t-il des situations de proportionnalité justifiées. غادي نشوفوا كا بكا، نشوفوا حالة بحالة. عندنا لا بروميير كا، عندنا هاد الحالة هادي oui عندنا car les points sont alignés avec l'origine du repère. متحقق هنا التناسبية. علاش؟ عندنا نقط مستقيمية، كذلك تمر المستقيم تمر من اصل المعلم اللي من هنايا، تمر من مركز المعلم من هنايا، والنقط مستقيميه، اذا كاينه هناك تناسبيه. غادي نشوفوا دوزيام غرافيك. عندنا هنايا هاد الغرافيك هذا المستقيم، النقاط مستقيميه تتحقق لنا مستقيم ولكن ما تتمرش من اصل المعلم، دونك ما كملتش الشرط الثاني انها تمر من اصل المعلم. non car les points sont alignés. les points sont alignés mais pas avec l'origine du repère، ولكن ماشي من اصل ديال المعلم. هذا هو اللي ما خلاهاش تكون متناسبه. غادي نشوفوا لا تروازيام غرافيك. عندنا هنايا تيمر من اصل المعلم بصح ماشي مستقيمي. non car les points ne sont pas alignés. تيمر من اصل المعلم ولكن نقاط غير مستقيميه.
Petit 3. Quatrième proportionnel. Définition. La quatrième proportionnelle, c'est le quatrième nombre à mettre dans un tableau de proportionnalité, dont 3 cas sont déjà remplis. غادي نشوفوا هاد الشرح ديال هاد لا ديفينيسيون بواحد الامثله اللي غادي تدعم لكم الشرح وتفهموا اكثر واكثر. غنشوفوا هاد البروبريتي. Dans une situation de proportionnalité, la quatrième proportionnelle اللي هي تنبحثوا عليها هنا هو x. عندنا a b c ولكن x هي كاين واحد علامه استفهام، هو المجهول اللي تنبحثوا عليه. غادي نشوفوا. Et le quatrième nombre x, calculé à partir de 3 autres nombres déjà connus, a, b et c, le tableau ci-contre est un tableau de proportionnalité. هذا جدول ديال التناسبيه. قال لك نحسبوا انطلاقا من a و b و c، نحسبوا انطلاقا من a و b و c هاد القيمه ديال x، يعني تنبحثوا على هذا المجهول ديال x شحال القيمه ديالو. هذا هو لو كاتريام proportionnel اللي تنبحثوا عليه. On a b sur a est égal x sur c, et donc a fois x est égal à b fois c est égal à b fois c. غنديرو هنا بحال درنا واحد علامه في، هادي مع هادي وهادي مع هادي. égalité de produit en croix، يعني تساوي ديال الجزيئات بهاد الكروه اللي تنديرو وسطهم، بحال تنديرو هكا كروا ضرب، يعني a في x و c في b. نشوفوا المثال. عندنا هاد المثال. Calcule le prix x de 3 baguettes grâce au tableau de proportionnalité suivant. عندنا le prix du pain، الثمن ديال الخبز، est proportionnel au nombre de baguettes achetées. L'égalité des produits en croix donne 5 fois x est égal à 4 fois 25 fois 3. Donc x إلا بغينا نحسبوا المجهول x تنشدوا هاد القيمة هادي تنقسموها على 5. تنشدوا x est égal à 4,25 fois 3 sur 5. غادي يعطينا هاد القيمة ديال 2,55 درهم. فعندنا هاد الجدول. اي جدول كان عندنا كنا تنبحثوا على المجهول الرابع اللي عندنا في هذا الجدول. عندنا عاطينا هاد القيمه هادي ولكن عندنا وحده ما عارفينهاش تنبحثوا عليها، فتنديروا هاد العلامه ديال في اللي قلت لكم، تنشدوا هادي في هادي تساوي لنا هادي في هادي. تنبغيو اكس، يعني الا بغينا اكس تنضربوا هادي في هادي مقسومه على هادي. 4.25 في 3 مقسومه على 5. غادي نطلعوا لهذا المثال اللي كنت ديجا سبقنا. الا بغينا اكس هنا غنديروا بي في سي مقسومه على ا، بي في سي مقسومه على ا. هذه نشوفوا بتيت 4 بورسونتاج، يعني النسبه المئويه. بورسونتاج نشوفوا Cette propriété 1, calculer un pourcentage revient à écrire une proportion de dénominateur 100. Exemple. Dans une classe de 25 élèves, 19 élèves ont un téléphone portable. 19 منها عندنا في قسم 25 élèves و 19 منهم عندهم تليفونات بورتابل. Ces 19 élèves هاد 19 ديال التلاميذ représente 76% في المية، يعني 76% des élèves de la classe اللي تيمثلوا لينا 76% ديال التلاميذ في القسم. En effet, P est égal 19 على 25 تساوي لنا 19 في 4 على 25 في 4 ضربناها في نفس العدد تساوي 76 على 100 تساوي 76%. هذه بي. و بي تاني تناخدوها تساوي لنا 19 على 25. 19 هما عدد ديال لي زيليف اللي عندهم البورطابل.
من بين 25 ديال لي زاليف ديال القسم. يعني النسبه اللي عندهم البورطابلات مقسومه على المجموع ديال التلاميذ اللي عندنا. عطانا هاد النسبه ديال 0.76 ضربناها في 100 صبنا النسبه المئويه. ما درناش حاجه جديده. فنخليو علينا حنا هادشي اللي عطاونا، غنشوفوا فقط هاد جوج المعطيات اللي عندنا. فنساو هادشي كلشي اللي في الاسفل ونشوفوا فقط عندنا 25 تلميذ في القسم وعندنا 19 تلميذ اللي عندهم البورطابل. فتنشدوا العدد فقط ديال التلاميذ اللي عندهم البورطابل وتنقسموه على عدد التلاميذ المجموع ديالهم مضروب في 100 تعطينا النسبة المئوية ديال اللي تنبحثوا عليها، اللي كانت هنا اللي حصلنا عليها اللي هي 76%. 19 على 25 مضروبة في 100 عطاتنا 76%. إلى هنا أحبائي التلاميذ نكون قد أنهينا الجزء الأول من درس البروبورسيوناليتي التناسبية، فلا يفوتني أن أعلمكم بأنني سوف أوفيكم بالدرس بتتمة الدرس إن شاء الله تعالى. فلا تنسوا اتباع القناة.